أتاها لله في كل زمن يقود بالزاخر والباطن من أتاها لله في كل زمن خدمته عن الخيوب والأصحاب والاستقامة وصفت وخبا محمد مثال لم يأتي فيما مدى وابدا لا يأتي ثبت أن ربنا لم يرد مثل له فمثل لا يرد لو سيادة له البراء يوم الألاس ولدا صفاء هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل برأ البديع من خير جمال وسانه الخدوس عن خير كمال كون النبي المنتخى محمد خير الورى المختار لسمدي كون النبي المنتخى محمد خير الورى المختار لسمدي يلا خويا دفع درنا بسر سرك وكثيرا خيرنا يعلم الأسرار والإدخار هب لي خير الليل والنهار ونجني من البلاء واللوم نجي من الدلال كل الخون ونجني من البلاء واللوم نجي من الدلال كل الخون ونجني من كل زر وبلاء وولي جملة الهدى كل البلاء jërëjëf borom Touba jërëjëf Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jaaraama maam Seex Ibrahima Fall daa guddi quoi